هيدا الجسر يلي فوق، هيدا اللي قشط كله سوا على الشيخ. صاروا يعيطوا من برا، شيخ بشير شيخ بشير، صار يعيطوا من برا، سامع عياط. أنا عيطت له باش. بقعد معه بالبراد، يعني بالبراد، وبفتح الجارور. سكرنا الباب مش على بشير، على وطن حلم فيه بشير. بشير كان لازم يضله معنا أكثر. شو غيروا وجه الوطن بغيروا عالدوم، شو صار بعمر الزمن 20 يوم.